اقول لك يوسف، انت شنو سالفتك؟ يعني تموز ولابس بازه، شنو ما محتر؟ وإنما هي عبارة عن تجمع لبعض القواعد القانونية. انجح ما انجح، انجح ما انجح، انجح. هذا كتاب خلص سهل، بسرعة حفظته. هسه شوف الثاني، انجح ما انجح. أما شو القصة؟ خلصت الكتب، ما تقولي شلون راح تدرس؟ شدرس يا يوسف شدرس؟ انا يوميا بالليل اقول باكر اقعد ادرس. وتدرس؟ لا، بس اقعد. المهم هسه جاوبني، شلونك اليوم باول امتحان؟ لا، اليوم ما رحت الامتحان، اليوم ازدحام اول يوم، قلت خل تخف واروح. شو القصة محمد؟ هذا سادس، الحكي بيناتنا، اخاف خايف من الامتحان. خي روح، خاف من الامتحان. هو لو زلمة جانب واحدة وجه لوجه، مو يجي الامتحان وجايب لي اثنين مراقبين. واجاك الغش جاك. هلا. ولا تلتفت وراك. هلا. واجاك الغش جاك. هلا. ولا تلتفت استفاد. وراك. اجى التعبان الثاني. ابو جاسم، جبت لك احدث وسائل النقل، يعني ما راح تتعب بالامتحانات، قبل من السادس لكليه الطب. حلوة كليه الطب، انا احس اني واهس بعمليات فتك جيب. فتك جيب؟ محمد، فتك ريح اسمها، فتك ريح. فتك طرك، هسه فتك ريح ولا فتك جيب، هي كلها فتوك. المهم. شنو هاي؟ شنو هاي الورات؟ شنو هاي النقالات؟ اذا جاي استعد بيه للامتحان. ادري باشا، شنو عندنا امتحان واتساب؟ محمد، صار لي شهر اجمع بيهن من صفحة الفيسبوك، بالقوة يلا لقيتهن، برمجتهن وتعبت عليهن، يعني هذني قسم بيهن لقيتهن بصفحة فيسبوك، اكو بيهن لقيتهن بصفحة مال عوف الكتاب وتعال غش يا حباب، إيه؟ وصفحه ثانية اسمها تعال لينا غشك علينا، وهسه مثل هذا النقال يشتغل بالبعد الالكتروني ذات البعد الحلزوني. إيه، هذا خوش نقال، خليه يفيدنا هذا بامتحان فحيزي. شو اسمه؟ فحيزي. فحيزي؟ اسمها فهيزيا، خي ارتاح ارتاح ارتاح، فهيزيا. اقول لك احنا نسينا، علمي لو ادبي؟ لا، احنا سادس. يا ادري سادس، علمي لو ادبي؟ لا، سادس، هاي اول ما ادخل القاعة على اليمنى. المهم مبدئيا احنا راح نخلي السماعات بذاناتنا. اقول لك خاف ما يخلونا نطبب ذاناتنا للامتحان. يا ادري شنو راح يملصون ذاناتنا قبل لا نطب للامتحان. محمد، الحكومة جايبه اجهزة مال تشويش، واحنا جبنا اجهزة هم لازم تمنع التشويش، يعني شلون؟ مثلا هذا جهاز ال walkie talkie إيه؟ يشتغل على اجهزة الفوق البنفسجية إيه؟ حتى شنو يضرب عندهم التشوش، وهذا يشتغل على ذبذبة بال4 هرتز يعني. اقول لك هاي طلعت اصعب، خوب ندرس احسن. هسه انت لحظة، احنا خلي نفحص هسه هذني. إيه؟ هاك الزم. خوش. خلينا نسمع والله. الو محمد تسمعني؟ الو محمد تسمعني؟ الو محمد، يا اخي ما تجاوب. ايه، خلي يعبر المراقب، وقف. يا مراقب محمد، احنا جاي نجربهن. ها خوش. الو محمد تسمعني؟ رد لي السؤال الاول محمد. إيه، السؤال الاول، السؤال الاول. ايش بيه السؤال الاول؟ رد لي اياه حبوبي، رد لي اياه محمد. يا اخي ما تحكي. بعدهم ما وزعوا الاسئلة. يا اسئلة محمد، انت شنو يعني مصدق انت؟ انا بس جاي اجرب الصوت هذا، اقول لك صدق صوتي واضح؟ اي، صوتك كان واضح، بس السؤال الثاني ما كان واضح، احتمال راح اتركه. صاركم شهرين تدورون وتبحثون بهاي الشغلات التعبانة وتتباحثون، اللي يشوفكم يقول قاعدين عندكم اختراع. يا جماعة، مكان هذا الوقت اللي ضيعتوه وتجمعون هاي السوالف التعبانة، لو قارين مو احسن؟ هذا سادس ويحتاج لتركيز وجهد مضاعف حتى تاخذ لك معدل زين يضمن قبولك بكلية زينة. يا معود، احنا هسه بس خلينا نعبر حتى لو نقبل بعرب ايدل. الو، تسمعني؟ اسمعك واضح. سؤال سابع. سابع؟ منين سابع؟